خوتي وأحبابي المغاربة الأحرار داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، السلام عليكم، ودائما تحية نضالية لكم على دعمكم ومساندتكم للقناة وللمواضيع اللي كنناقش. اليوم بغيت نوجه واحد الرسالة لواحد النوعية ديال البشر اللي ولينا كنتعايشوا معها حاليا في هاد الظروف الحالية. الناس اللي يعز على الإشهار والأفلام والتصاور وناس بعقولهم، دري صغير وما يديرش هاد الامور هادي، لان اللي بغى يدير شي خير خصو يديرو في واحد الخفاء وفي واحد السترة باش ربي كيبارك وكيتقبل منك هذاك الاجر. اما باش تصدق 6 ريال ما كاملاش ودير عليها تصاور وتبدا تبارطاجيو هذوك الصور في المواقع ديال التواصل، اشنو درتي؟ شنو هو هذا الانجاز؟ بالعكس، يعني كتستغلوا الضعف ديال بعض الناس مساكن اللي محتاجه. عطي بلاطو ديال البيض او بدوزه ديال اللبن او بدوزه ديال الزيت ودير عليها فيلم وتصاور مالك. وهذا الشيء لاحظتو سبحان الله غير في هذه الدول العربيه هما اللي عندهم هاد التصاور. الناس في اوروبا، في الايطالي وفي الدول كاع اللي مساكن مأزمه، الناس دارت الخير ديال بصح، فلوس الملايير، وكاين اللي ما بانش في الشاشه. وابسط مثال غير في الايطالي هما دي مافيا عطاو 8 ديال المليار وما بانوش، ما عرفوش شكون يعطاه. اللعابه ديال الفوت عطاو الملايير، مغنيين عطاو الملايير. حنا عندنا الفنانه ديالنا كيستغلوا بحال هاد الظروف وكيبروفيتو، ولات التجاره. وانتم راك عارفين الميساج لمن غادي. الليله الحديوي اللي خارجه دابا مؤخرا ودايره اون فيديو كطلب السماح من المغاربه وسمحوا ليا وانا غير واحد السيد كنعرفو وعنده ان ستوك ديال هاد القريعات ديال هاد الليكيد ديال التعقيم، وانا ما عارفاش شنو طالع على برا، ما عارفاش لي بخي، سي بوغ سا انا وانت دايره فيديو كدير اشغال القريعات ودير لهم 250 درهم والقيمه ديالهم بثلاثه ما دايره حتى واحد 70 درهم. ولي درتي معاه وقال لك دبري على روحك وغتدبري في الصرف وانا عندي ستوك وفين العاقه درتي؟ ما انت ديجا عندك هذاك الكونت في الانستغرام وعندك القناه في اليوتيوب وعندك لي فان وتقرم لي في عباد الله. قلت يا راه الظرفيه هادي مزيانه، بنادم ما غيتحاسبش على الفلوس. اجي نطلع واحد، شوفي، واحد 20,000 درهم ولا 30,000 درهم سيرتو ملي كيقولوا ان ستوك، يعني راه فيلم ميكله. نديروها 200 درهم مثلا، دبري على 100 درهم ولا 150 درهم، راه فيها الخير والبركه. حسبي الكونتيتي. هكا يكونوا المغاربه، هكا نوقفوا مع بعضياتنا، هكا نتعاونوا مع بعضنا. ولكن الحمد لله ربي كبير والله مطالع اش عندنا في القلوب ديالنا، وكل شيء ان شاء الله غادي يدوز ان شاء الله. هذا المعنى غادي ان شاء الله يدوز الله سبحانه وتعالى. وانما كي غتواجه او كي غتبان مثل هاد الناس اللي كيستغلوا هاد الظرفيه والضعف ديال الاخوان ديالنا المغاربه، ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. لان حنا الحمد لله المغاربه المأصلين ما فيهمش هاد الخصال الخبيثه، بالعكس كيوقفوا مع بعضياتهم ويتعاونوا مع بعضياتهم، ولو بكلمه طيبه او دير ان جيست او دير شي معامله زوينه. نقولوا كاع ما عندكش الفلوس، ما باش تستغلوا وتجبدوا الفلوس من خوتكم وعارفين الناس مقصحه وعارفين الازمه وكل شيء موقف على العمل، وتبروفيتيو في الناس حشومه. ولا مثل هاد صحاب الاشارات اللي كما قلنا كيبانوا بعقولاتهم وفيهم ما واش فاعلين جمعويين. ما فهمت انا هاد البشر كيما بغات تكون المنصب ديالو. عيب وحشومه انك عاطي بلاطو ديال البيض وبدوزه ديال الزيت ودير على 770 الف تصويره وكتنشر هادشي في زعما راني كندير الخير. لمن كتبغيو تصيفطوا الميساج؟ لمن بغيتو تبينوا هادشي؟ جلالة الملك نصره الله، الحمد لله جلالة الملك نصره الله راه دار صندوق وعطى ملايير كثيره، وناس الله يعمرها دار، ناس مسؤولين وناس رجال الاعمال كلهم ساندوا هذاك الصندوق باش ما يحاشيوهاش الامثال ديالكم. وان شاء الله غيبدا يوصلهم الراتب ديالهم الشهري وغيتعفاهم بزاف د الامور. الناس اللي عندها الكريدي
غادي يتعفاو الناس على حساب ليديك، غيتعفاو تما من هاد الفاتورات ديال الكهرباء والماء. والناس اللي عندها بطاقة رامي تما غيستافدوا، واللي ما عندوش بطاقة رامي غيستافدوا. الحمد لله، والله ينصر سيدنا ويحفظوا لنا. هو اللي قريب من المواطن، هو اللي كيحس، ما كيفرقش البلاطوات ديال البيض والبيدوزات ديال زوج ديال على افلام. الناس اللي كدير الخير كديرها في السترة باش ربي كيبارك ويسر امرهم. اما بحال النوعيه ديالكم نتوما اللي كتبيعوا وتشروا في عباد الله وفي الضعف ديال عباد الله، عندكم الله ان شاء الله اللي غياخذ فيكم الحق. لان هادشي كيصدم، وهادشي ما كيفرحش نهائيا. ما عرفتش انايا، وزعما راكم عندكم يعني واحد الشعبيه ومعروفين والناس كتحترمكم. وانما راه اللي خبيت ربي كيحطو بحال هاد المواقف باش طيح القيمه ديالو ويعرفوا الناس اش كيسوى ويعطيوه اتساع. وهادشي كلشي باذن الله غنتجاوزوه ان شاء الله بالصبر ديالنا وبالتعاون، ونكونوا مغاربه احرار ونوقفوا مع بعضنا. وملي غنشوفو غيستغنى وغيضحك عنا ما نتسوقوش ليه وما نحاشي والد تحد. الحمد لله مالكنا راه خصص لينا صندوق باش يتعاون معكم وحس بكم وكتهموه كشعب، وباغي لكم الخير وخايف على خايف على الصحه ديالكم وباغي لكم السلامه. وكاين الحمد لله مسؤولين نزهاء اللي كيسهروا تما من اجل السلامه ديالكم، في رجال الشرطه والدرك الملكي والقوات المساعده والجيش الملكي، وفي كل المناصب وفي كل الحمد لله السلطات المحليه حتى هي كتشتغل. انا كنوع على النزهاء اللي كتهمهم سلامه المواطن وكيخدموا مساكن ليلا نهارا من اجل باش يقلبوا لكم على السلامه ديالكم ويحدوا من انتشار ديال هذا الوباء. وانما كاين شي ناس اخرين اللي ما كيرحموش وما فيهمش الدم ديال تا مغربيت، كيستغلوا مثل هذه الظروف باش يدخلوا الكروشهم ولا يديروا التصاور ولا يديروا الافلام زعما ويبانوا راهم واقفين وكيساندوا. بالعكس، بغيتي دير شي خير في السترة، الناس راه كاع ما كتبان في الشاشه، كتعطي واحد البركه وتكلف ناس اخرين. عطيو الناس، عطيو اللي مسكين وما بحالوش عطيوه. والحمد لله دابا راه ما بقيتو تسوقوا لتحد وما تحاشيو لتحد. راه الصندوق راه كل واحد غادي يوصلو النصيب ديالو ان شاء الله باش يهز العائله ديالو بلا ما تجاوزنا هاد المحنه ان شاء الله، وترجع الامور للطبيعه ديالها ان شاء الله. الله يجازيكم بخير، تعاونوا مع بعضياتكم، واللي غيستغلكم ديروا عليه نقابه بهذا المفهوم هذا وعطيو ليه ما ووقفوا عند حدو، وما تخليوش انسان يبروفيتي فيكم. لان راه ما كاين الصراحه يعني بهادشي اللي كنشوفو ولا هادشي اللي سامعنا لهاد هاد المجرم. انا بالنسبه لي هاد الحديوي ولا هادو اللي كيبانوا في الاشارات، انا غادي نوريكم بعض الصور ديالهم وغتشوفوا لا فيديو ديالها كيفاش كطلب السماح من المواطنين. سمحوا لي ما كنتش عارفه وانا ما بقاش ندخل في هادشي وهداك الشيء. طاحت فايتك، طاحت قيمتك وتعرفتي بانك بروفيتوز. وكنشكركم على التتبع ديالكم، وتعاونوا مع السلطات المحليه ولزموا ان شاء الله المنازل ديالكم باش ان شاء الله نتغلبوا على هذا الوباء وما غيكون غير الخير ان شاء الله. والله يعاونكم. Le gel hydroalcoolique, d'accord. J'étais manipulée, d'accord. Moi, je pensais que c'était l'occasion qu'il faut pas rater. J'ai eu au téléphone un moi qui m'a appelé en me disant qu'il avait un stock de gel hydroalcoolique et que avec des prix hyper intéressants. Anna, je suis à la maison, je ne sors pas, je ne sais pas comment ça se passe à la bras. Je ne connais pas les prix des gels hydroalcooliques à la bras. Et donc du coup, Galia, voilà, et les 3 gels de 200 millilitres, ils sont à 249 dirhams. Et que ces gels-là, ils sont livrés gratuitement par WhatsApp, etc. Bref, en plus de ça, Galia, en plus, ça va aider tes fans l'équilibré, etc. Ils jouent avec le gel, le dar, sans se déplacer, etc. Donc, pour moi, c'était l'affaire du siècle, ok? Je suis désolée, je m'excuse parce que et pour moi, c'était vraiment partager avec vous la bonne affaire. Alors, juste pour vous clarifier un autre point, partager avec vous la bonne affaire. Alors, juste pour vous clarifier un autre point, c'est que je n'ai pas touché un centime. Et je le dis et je le redis, vous pouvez vérifier, je n'ai pas touché un centime pour cette vidéo. Anna, vraiment, c'était pour partager avec vous le bon plan. Anna, pour moi, c'était un bon plan. Mais si mais là, je vous assure que je n'ai pas, c'était pas l'intention. Alors, l'intention, c'était de vous donner la bonne info et etc. Bon.
Maintenant, je m'excuse encore une fois. Heureusement que vous avez des barèmes et des prix qui doivent être respectés, surtout في les moments. انا في هذا المومون هذا راني جالسه في الدار شاده على راسي ما تنخرج ما كندير حتى شي حاجه. Je suis désolée, je ne connaissais pas les prix. Désolée parce que ما رديتش البال في الثمن. Et pour moi, c'était vraiment pour vous rendre service. Alors, je m'excuse encore une fois et je ne referai plus ce genre de انا غادي نحط لكم دابا الاسعار ديال الاثمنه ديال هاد لي جيل هيدرو الكوليك اللي حاطه وزاره الصحه. انا عاد عرفت لي فري بري دونك الغلط كيوقع وسمحوا لي بزاف والله ينجينا ونجي البلد ديالنا من هذا الوباء هذا وسمحوا لي بزاف. دونك نتمنى بان هذا الميساج يكون وصلكم. انايا فريمون تصيدت في هاد القضيه هادي اي كنتمنى تكون الرساله وصلت. انا ماشي خايفه، انا تندير هاد الفيديو لان كنقول بان اللي غلط خاصو يعترف بالغلط ديالو. اي جو ميكسكوز اونكور اون فوا اي ما نعاودوش هاد المره الجايه، نحاولوا ما نتصيدوش غابيدمون بحال هكا. فريمون هاد الكونفينمون راه